يا مساء الفل عليكم. النهارده عملنا اكل تحفه. بص بقها مش مبطل من بعد ما خلص خالص. بص مش مبطل من ساعه. دوتي البطاطس البيوريه كمان مش بوتيتو. ايه رايك؟ انا قلت شفتي القوام بتاعها عامل ازاي؟ اللحمه ايه رايك؟ لا اللحمه حلوه دي يا جماعه مسوياها سوا كده. ايه اللي عايز يستمتع بطعم اللحمه؟ اه ده حقيقي. مش مهروسه بقى في مليون حاجه مغطيه على طعم بالظبط. حاجه مطاعم معانا دكتور صفا النهارده اللي اكلناها اكلت واتخس. انت ما تتكلميش عن حد اكل غيرك يا بنت شهيره دايما على فكره. بصراحه يا جماعه والله العظيم اللحمه فعلا تحفه. انا عايزه اشوف لونها. بصوا لونها. تعالي بقى بصوا لونها عامله ازاي. روزي ايوه اهي. شفتوا لونها روزي؟ مش معنى كده ان هي مش مستويه. لا ولدان مستويه. لا ولدان مش ولدان. لا بس هي مستوي. ايوه هي ميديوم ولدان. دي هتشد معاكي لما تبقى مستويه سوا اللي هو يعني مهريه هتشد معاكي. ميديوم ويل دي ما تلزقش في السنين. تحس ان انت بتاكليها كده مش كاوتش. هي دي كده احلى سوا. جربوها. لا حلوه يعني طبق. بصوا احنا للاجازه هنقعدها في البيت فممكن نفتقد جو المطاعم. فاحنا بيوريك كفايه اكل. انا بحسب كفايه. انا حد جعان هنا ولا حاجه؟ حد تجعاني وفي الصلاه ولا حاجه؟ بس تعالى معايا يا جماعه مكرمنا العظيم ما بيحبش الاضواء. هما كده الناس العظيمه ما تحبش الاضواء. بس هتصور معايا برضه دلوقتي. فالنهارده كانت حلقتنا مختلفه ويا رب تكون عجبتكم. عملنا طبق مطاعم تحفه تحفه تحفه. بناكله في اي مطعم بره بمبلغ. احنا هنجيب 4 قطع. هنجيب 5 على قد الفاميليا بتاعتنا ونظبطها. كل واحد لو بس اكيد أخذ هنختار نوع معين من اللحمه. انتر كات تمام. مهم جدا يعني اعرف ايه انتر كات. اللحمه انتر كات لان دي بتبقى سواها عظيم مع الاكله دي. استناكم تجربوها وتقولوا لي رايكم. واستنونا بكره من 1 لـ 2 على 11 842. 842 اوف. حلقه العيد يا جماعه. العيد انت طيبه يا قمر. هنعمل اكل عيد. اكل عيد بنعمل ايه في العيد؟ هتكون تفكر. لا لا اللي هو الديك الرومي ده اللي بيحطوا فيه مكرونه واقفه. لا طيب اوكي. اكلة بصي مفيش بيت مصر يوم العيد انا ما بيعملش الاكله دي. وعلى فكره انتوا طلبتوها كتير مني في المسجر. مش عايزه اقول لك بشرط واقول لهم حلقه العيد بشرط. بشرط. نعم. خليني اساعدك. ماشي. هوقفك بكره. هوقفك بكره يا جماعه. انتظروا شهيره بكره هتطبخ واللي بعده هخليها هي لوحدها. يعني بكره هتساعدني بعده هخليها هي لوحدها. استنونا بكره. كل سنه وكلنا طيبين.